الحفله حلوه جدا. فكره ان كاس العالم اصلا حتى لو احنا لسه مش قادرين نروحه، بس فكره ان هو كان موجود في مصر تمام. الموضوع بالنسبه لي ان هو اي فعاليه حلوه ممكن تبسط الناس، ولو باي درجه دلوقتي في مصر ده مطلوب جدا عشان الاحداث اللي احنا كنا عايشين فيها بقالنا فتره. فاليوم حلو والناس كلها مبسوطه. كان احساسك ايه اول ما الكاس طلع فوق؟ تمام. انا طول عمري بحب الكوره من زمان، فاكيد بحب كاس العالم. يعني فكره ان هو موجود وان احنا شفناه هنا دي حاجه حلوه. انا مبسوط والله، الناس مبسوطه، الواحد ما بقاش يشوف ده في مصر كتير، فده كويس. تفتكر وجود الكاس في مصر 3 ايام والاحتفال اللي حصل ده كله ممكن يساعد ان السياحه ترجع تاني؟ ما فكره السياحه دي اصلا احنا فعلا عندنا فيها مشكله كبيره، فممكن ممكن لو وجود الكاس هنا فعلا لمده 3 ايام ده يبقى خطوه تساعد. فيا ريت، ويا ريت اصلا الناس كلها تبدا تاخد بالها من الموضوع ده. تفتكر ممكن نكسب غانا 5-0؟ لا صعب، ما يعني فكره الصعود لكاس العالم بقت صعبه جدا جدا، مش حاجه مستحيل، بس لا فريق غانا صعب جدا وفريق قوي جدا، وان احنا نكسبه 5-0 دي حاجه بعيد شويه. يا رب، الله اعلم.